السلام عليكم حبيباتي. اليوم جبت لكم وصفة les babas. باش نحضروا الوصفة تاعنا الطريقة تكون كالتالي. بسم الله، على بركة الله، الصلاة والسلام على رسول الله. باش نحضروا الوصفة نجيبوا العبر تاع البيض تاعنا، نجيبوا 4 مغارف تاع سكر والرشه تاع الملح، بشور تاع الليمون وبشور تاع البرتقال. العبر تاعي هنا كبير، كي شغل الكمية كبيرة. اللي تحب دير كمية قليله تعبر بكاس ولا عبر صغير. ضفت العبر تاع الحليب والعبر تاع الزيت ناقص اسبوعين، ما يكونش معمر حتى الفوق. نجيبو المغرف تاع الخميره الخبز تاعنا، نخلطو المكونات. نزيدو مغرف لافاني، نجيبو عبر تاع noix de coco وعبر تاع la chapelure، ونزيدو العبر الثالث تاع الفارينه اللي تكون مغربله. كما قلت لكم هذه quantité كبيرة، اللي دير حاجة قليله تعبر بكاس. درت paquet تاع خميره الحلويات ونزيد نضيف ال paquet الثاني، عندها زوج تاع les paquets. كما راكم تلاحظوا معايا نخلط المكونات مع بعض. هذا هو القوام اللي تحصلنا عليه. نغطيها بكيس بلاستيكي ونخليها ترتاح مدة 10 دقائق حتى اللي تخمر. بعد اللي خمرت العجينة تاعنا نجيبوا les moules تاعنا اللي كنا دهناهم بالمارغرين ورشيت عليهم الفارينة ونعمروهم كما راكم تشوفوا. ما نعمروهمش حتى الفوق باش ما تفيضناش. ونسخنوا الفرن تاعنا على درجة 180 درجة ونخلوهم يطيبوا من التحت، ومن بعد نشعلوا عليهم من الفوق. وها هو النتيجة اللي تحصلنا عليها. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.